مرضى واسمها السعال. ما كاينش مرض السعال، سي ان سيمبتوم كيما نقولوا الحمى. كيما تكلمنا من قبل على الحمى، قلنا الحمى ما عنديش الهوس نروح نحي الحمى وانا ما حوستش على السبب. كيف السعله ماشي مرض. كي حطينا العنوان السعال كسيمبتوم، لانه هو راح يكون موراه امراض عديده. دونك السعله واش قلنا؟ ما نداويهاش، نداوي السبب. هي عندنا وسائل نساعدوا الطفل باش يجوز هذيك المده تاع السعله وما يتعذبش بالسعله، بصح المهم انني نحوس على الاسباب. بالاخص في الليل دكتوره، السعله تزيد في الليل. الوغ كي يكون عندي سعله، شوف دوك نقول ديجا لي ماما ان بيبي تحت 6 شهور يسعل، كيما نقول ما تتفلسفيش وتحوسي ديري لونكيت وحدك. تحت 6 شهور خذيه لطبيب الاطفال. نتكلموا على الاطفال بعد 6 شهور. كاين حوايج اللي يعني نقول لهم يقدروا ياخذوهم اون شارج في الدار، يعني تقدر ما تروحش للطبيب اذا كانت السعله ما فيهاش لي سين دو غرافيتي اللي دوك نهضروا عليهم. دونك تحت 6 شهور روحي للطبيب سي بون. فوق 6 شهور اذا كانت السعله خفيفه، الطفل راهو يسعل بصح ما تاثرش في حياته اليوميه. ان اونفون اللي راهو يجي يرضع نقص الرضعه، ماشي قادر يعيا. دونك الاعياء، الانفون اللي راهو يسعل حتى وين قاعد ما راهوش ينوض يلعب، راهو قاعد. دونك السعله اللي معاها العياء. الانفون اللي راهو يعيا سي با نورمال. السعال اللي معاه الحمى، السعله اللي تكون معاها اعراض تاع دي ديفيكولتي ريسبيراتوار، يعني الطفل راهو يتنفس بصعوبه. اول شيء كيفاش نعرفوا بلا يتنفس بصعوبه؟ كيفاش؟ برومييرمون لي جيميسمون، ينازع ولا منازعه. ان انفون ينازع سي با نورمال. ثاني شيء لو تيراج اللي مامون كامل يعرفوه، اللي هو يحفر. كيكون هنا تحت الرقبه عندنا حفره، وتحت لي كوت هنا البيبي كيكون يتنفس تشوفيه هادو يدخلوا له. حنا نقولوا يتنفس من جنابه. ان انفون نورمالمون كي يتنفس لي موسكل هادو ما سي دي موسكل اللي ما نستعملوهمش من العاده. دونك يحفر هنا بلاكي. لا ريسبيراسيون سوبرفيسيال واش معناتها؟ حنا كي نتنفسوا شوف شويه ندخل الهواء مليح ونخرج مليح. بلا ما نبينو بلا نورمال. بصح كي تشوفي وليدك يتنفس سطحي واش معناتها؟ يتنفس غير من الفوق. خاطر ما راهوش قادر يدخل مليح. دونك التنفس السطحي ماشي مليح. التنفس الغابيد سهلين هذوما. الحاجه الاخرى ثاني الازرق، لاسيانوس كي يزرق له الفم تاعو، يبدا يسعل حتى يزرق. هنا واش معناتها كي نزرقوا؟ معناتها نقص الاكسجين في الدم. وحنا على بالنا بلي الاكسجين كي نتنفسوا هذاك الاكسجين يروح لي في الدم. دونك الا كنت التنفس تاعي ماهوش مليح ينقص لي الاكسجين في الدم. هاد الاعراض هادوما سي دي سين دو غرافيتي. ولازم يبانوا على طول اليوم؟ لا تقدر لا اللي في الليل مش بالضروره. يقدر فقط له مره اذا جاه لاسيانوز ومن بعد ما ولاتلوش، مي هاي جاتو معناتها في وقت من الاوقات نقص له الاكسجين. هذه في حاله لا تو ايغو، يعني الدراري اللي راهو بدا يسعل الحاده درك. مي كاين لي تو كرونيك اللي بعض الاحيان شويه لي بارون لي نيغليج يتهاونوا، والفت به يسأل شغل ما عادي وحياته راهي عاديه. لا تو كي تفوت 3 سيمين 3 ا 4 سيمين هنا رانا في المزمن.